استما دايتما تيمنسيوين إيماناي استما تيمانايين ديمانايين تبادوتين وغماس اليوتيوب بيد غيادلي في التزميم ني غورات تزميم أرد تفعل تبادوتينو ولاني وروفي غادا دكمل غاد بيدغ غصا شو غصا ديكا أكتاي نتمتانت نغد نتمتانت ونزور مقورن دازنا الروايج محمد الحسن جحود وريقي الحال التزريغ بلا وكتيختيد بلا صور غداغ فلاس بلا ني غداغ يمازيغن أفشدنن في ونزور هاد مقورن دون الضماد مقورن هاد النغام ديازر النغام ضام شكو اللي سني غي ماينوتن راك تنين واللي سكرنين تام دياز تقبرت غانا نضامن النيغ ام دياز أقبور أخطار واللي دداس نرويش أغرزام اللي سانيتي تلاقي يونس اللي غيات اللي غينا غاري يسخردو غرزام ني سوقاني الطاس يدا صدس اللي كانوي نبدا يدصغ الزيفن تملا ربي فلاس أتي كان محمد الحسن أجاحود نيغيكا غا الصديق تاي ويس كرام راوديان نغد 20 ديال نمراو نغد 31 ذكرى 31 الوفاة نس نغد نغيت نس نغد نتمتع نس نيغ غصا وريقي الحالة تنزري أشكو زود غصا غيفض دتزطي ماض كومراو دتزا نغد 1000 دتزا دا 100 دكوزي دا 20 دتزا نغد 1989 أن مصافاد دياو نزور مقورن دياو درار مقورن دياو كافو مقورن نتزوري دو مزروي ومغناس في إيجات المناضل باش ولو السينما كان مغناس أي سنز المناضل التيغاني المتين المناضل أمغناس في تماقيت الهوية نتمازيغت ديزرفان الحقوق نتسكلا نغض التراث تا مغربيت اللي كان نصر التراث المغربي الأصيل نغاية مازون دغصاد وسكواس هو 1989 يفض تزاطي ما دكومرا دتزا 1000 دتزاطي دا 100 دكوزي دا 20 دتزا أي مدة ونزورات مقورن صغير اللي سابدا غير اللي بدا يادر غومرغنس هاتي غي كاد النيغت غماس نمنوت تدراوين اللي ورزو اللي خشارك نغد اللي غنيوس اللي دروغ دي دوانيان نتمسمونين نيغ كيس غيكا أشكون تا أي سوال في الدونيت هادي يسولف في تايري يسولف في ديمقراطية نوفكان يسولف في تودرت نوفكان يسولف في تودرت نسنتا يسولف في اللي درنتا في ديمقراطية اللي درنتا يسولف في تسرتيت يسولف ولاني لابد تمتنت نغد تينيغيت نغد الموت بلا قبر إيجات نبدا ختم ديال السنس إيجات نبدا ختورات نسينا تراتلت لابد وكاري غاصة هاد بدر يدويانيان نختي اللي ختينا نختي اللي غي بدر الموت تملا ربي فلاس ني غيات تبدا نتا غنقروال الناس غيات تبدا غير قدام الناس ورجود يسين كارا ني ورتنت كي غماسن الترتيب ورتنت القداغ تالي جوارنا السالي ستي تابعان المهم رد ني يدويانيان شكون قلتنت وكان زر
أنا زور مقورن تملا ربي فلاس خطاد التسكر غويجان غتصليغ أسلح ناديالنا اللي خطو اللافت غماس ندار مولاي محمد غويجان نيغ خطا غانا تغات ولافتها وكان إلا دارس غير غينا إناكيس يواسرادنا مسكيني كويزا كان على عمالينو اللي سكر غير هذا فاخ هاتي يواسرادنا مسكيني كويزا كالي على عمالينو اللي سكر غير هذا فاغي وقتا دينا طغنو كان رانا الورده كيديكيس دونك كلا دارس تالي غينا القبر تاعو ضمنون غياغ يكمل لاجل نكروحينو نفتو بزيز زينو كش مغيكال الأعمال راه ديتي مناويخت إما الحباب ينصرس نروحن طياد الناقيس حرمي غرب طياد الناقيس إما الحباب ينصرس نروحن حرمي غربا داخ كاسولا وين اختفا وتورن غاضي اللي ركمني غير ترسخ تافو ترسو لي دركم صاغات تصوم ولا تصوم طيب كنت تاتي بدل قيس يبدل يكاد قيس يموت يبعد ينكر داغ يزريغ غنرا روفران نغدا نرا روفرا نغدا نرا روطون يزوراس ورقاصنا ربي ستورتيت خطا دي سكت يصور طول يصور لي غير يموت يصور خطا لي غينا مراديس كيما مراديس كيم اتا فوق تله من دونيت والله هذا كتنستمتر تزالمت يخفينو تاني تنظم ترى ما دارون فسرت ولا ماكي فسرت ولا ماكي جران ولاد فسرتي ماكي جران ولاد الموت غصلي غراد توفى غير اللي يروح وراكن دهيش الروحين وراكن دماغ اسوقا غيان السوق تغايو قردونيت اما شرحا بها النور تاقيصر زمنت انا فين نقيس لي ميزان غريب الدوكان ما شرحا بها النور تاقيصر زمنت اغارير غواس سكان رنا لا زودرام هيا الخلق نتاني في قياس ربي النور يتسرفمو يقهر هاد رقص كيكران تقوريكيس هيا الخلق نتاني في قياس ربي النور انما استومنت غير غواس سكان رنا لا زودرام غيدي الا وتما زرتينا كي كشراز الحال نطاري بالطون ورا ماني كرادكين شوف غير اللي غني في كرنطين السيدان هيا الخلق نتاني في قياس ربي النور انما استومنت راه ملي ما يقال النبي النون اني غاس محمد يقال النبي الناخ وخات نور السوسود من السلدا غاز إنا لوحس الهمة قرطة إنا هن غصد نكي كان النبي نون إنا لوحس الهمة قرطة غضبوضيات أني غسنا سيدي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أتي انت بنادم دوكاني غوري حضر المهم رد تزريغ سيكنا موفيق الناس اللي غاسورا كنسكيرو مدساك سول تمقرا ورقة تزلا غولارنا كالصدقة تيرارا غد الوجاب نسي سيدنان غاصا ديك كما كار غرباك كيهنان مقرا بدات تاخر تتزليتي دوكان لجنتي علان الفرد هاوسارا كيديقان ان يغاورتو من ترواح تستي داكلك اني غاسنا سيدي زايدا غنرد نموس وكان كلي سنيغ هانتا ورجو دارست لي كرا نتمديازت غوري بدير الموت نغد تمتان نغد تيني غيت ورداس اللي تمديازت نغد ترارت الناس تغينا تغا لامود ديفتو استغرست اللي خرت استبدر من نوت اختينا من نوت يبدر غير اللي سيدي ربي غنسيتو نعطي نزريد ولارتان نقلب القرصي العرش النون ولا نبي محمد ولا الملوك العدا باي كيس نتسلمت القصرنا غير لجنتا مريخ ولا وانا ديرو رنامين وكان غي ديما نتا غي كلي سنيغ هاتو ريم كاين يساوريا در
الموت هنور كي تطمعو كان الصاغي كان نتا كغرا داغبن الغراي كاسيكلن هيا ندي كنتينا القبر نتا د الموت لازم اخوتي كيقات السدلان اذا رد نتفا ركازا يقا يات الموسوعة نغد يود ليس نغد يو كافو مقور ليسمون كل ما يقات انا نتغاو سوين ليسني غشكون غيدي انا هيتنيني للرئيس هادي لا غوادي او ديال لا الرئيس ركني الا نمديازن ركني ولا اني باش اتستيت يان اللي راك ديفل كروا اللي صرت درت ارتفت طرحامت يدراو قوالي درني ولي درنين هندروس وليتني دفلني راه تسولت غير كفكران تغوسينا تراتك تسنادي القران راه فلا سولت اركي غنتفوت غير بعض المسائل إنات نتا راه تسولت ردنت فاغت كران تغوسيوين إنات نتورتنتيني ويا انت ما خزنت إنات نتويا غيكليزنا تمارك إلا كيس الروايس إلا كيس نيليس راه تسولت ترميت إنفت تسولت إنات تبدلت يمين نطرزمت راه تنتفت يسوليش وريفيل كرانت غوصة هاتينا توقعو مرغنس إنا أمار بن الربابي يرمي نرمي كيس نرمي نقيل حبابي ما فرسول نسول شوف ما غادا غي تعجبك ديال محمد الحاج بلايدة طيب ربي تملا ربي فلاس إنا زر الرمويثان غير كلي تيسقلب أتصرت المعلم غمار غير كلي تيسقلب يواليون شو اللي راه يسقي الدوالي خصها تيسقلب نريس أمارقن الربابي يرمين رمي قسم رمين قيل حبابي ما فراسول نسول شوف أمارقن الربابي يرمين رمي قسم رمين قيل حباب يرمي نرمي قيس رمين قيل زرا ماني كاشي زود خلي كيسني غوال نتا ترى كيسي سكرك كنا تعجبن أما الشرقي غرباد نسترا تسيان ولا كيرد العاق زرغ من ميتا غيران ولا نعلم في القلب نكرم ما غوريرين غرت تهريدا غيكليستي يمكن غيكليستي تسا القلب العقل قرط تدخل كنت يبدرت نتغي وكان ايتما ريغ يميكال اي غارة كتاي ورقازاد اللي ديفلن ما يقول تملا ربي فلاس أتي ولا ربي سرحمت تملا ربي فلاس نتا ولا ما داري داغي مسلم نيري أتي داغي كتي نسقتي تيد يولي تورسنين ننايسن على ربي يعريم ناد ينازورنا دي عريم نغد تيرو باياد نغد ندناد لي التنينين هاتيراد الحرمة النون الهار ربي تسكر التازورين نون تسكر مجيس الحضارة تاجنام تسكر مجيس تمادلاند تاجنام تومادلا ومادال تاجيم تسكلا تصيلت تيلي غيلا الملحون الأندلسي الغرناطي العيطة أدو تشواهم التراث نخاتي تنغامت هالنور دي ساستي هالنور سيديرم أو تيني مرت نتحيو هاتي ساستي تنقل سكرت زورينك فكي تسكلان سكركي سميتو بدع ولكن في اتساع يغيلي سكري ددك هار ربي هني جا في اللون حشومة وعار أتشوه التراث التنين وهو العالمية هاتو التيتيا ولا رستيتين العار ربي فاتا غير ربي ما تسخرمكوني أسنفلو النون سكرات أسنفلو النون كنا يقا مضلان فكات سكرات خريقة وين النون أديت فمكني أجات اللي كان التراث
فكات استشعار تيقاوين سنتا يقاوين غواني بناتي سكرتي سكدات الحاج بالعيد باش كيسولتني ما تقيسنيش قدام ما تعلم وريلي يوضر عرفتو غير اللي يوضر اسارو اللي في السكر نغد الفيلم كيف طادرا ملي تسكرت والو يسات نقات تاسكلا تنقات التراث السلف مين كي تنايتين وياه نوري غنفرط في حطيان ورا تزغد حطيان ورا تسبوح حطيان ور حقير حطيان ور حقدح حطيان ور حصادق حطيان ور داري الغلف حطيان ور داري البغض حطيان غير الا كيمي كيمان نغد الروح في المسائل انا بقى اللي كانت هادو ردو كل دنت تميرين تنتفورين انا والله بالشرع ما راسول تسلتي نقيفت تاسوغانت نتمغرا ما نزدت ما راسول تزرت غالي ميكل ختميورينا نغد العادة تاعنا راطي ستيميم تاعنا واه سيدي كي تريد توري دير الله يهديك وري غادي يوريه والو احتفظ هي فاين اللي كان وينو معنا سيدي تلسيت الكومبلا وديتي ملسيت دغينا ناحياتنا هاتي الهوياس ديت كي غيلا اما تيملسيت هاتي بكري قوري لشي بنادم يفوض غير يقصد بنادم غير حرض يدور كلشي عريان قلت تيملسيتي لا لازم يدور ولكن تسكلا تراث الاداب ريبكين هاتي كيان ما تناقيت مكان هاتي كيتفقد واش كيغني كي 200% ديناصور مقورن نعمان الحلول استاذ نعمان الحلول سلمان مقورن نعمان الحلول نازور مقورن لينان وريد تفقد ولينان الموسيقى نغد الاغنيه ليس لها وطن بل لها وطن غزان لا اللي غير ما اللي تنين تاع لاني تلاقي المغربيت ما خي قبورنا غير المزقل ديال ابراهيم العالمي كله قديما الحسين السلاوي فتح الله البغاري عبد الوهاب الدكوالي عبد الهادي بن الخياط كله قديما معنا يقبرنا اللي غيميم اي اللي سكرنا حتى الصعرابط اشكو قيستا مغربيت يزغيت لي شي نايل الحاج حمار الحراره تاع ربي يوم راه شي كاتني يسوري تملا ربي فلاش انك هاتي الايقاع المغربي يبين يقا جوج فول لا تحمص جوج فول لا تحمص جوج فول لا تحمص كان يقال الايقاع المغرب لا خت مزيغ لا خت عرب يغدي سنكرات هتر ارت بلاطش اي قديان شكا يتما السلفتي والنوري جيبها لي تيني السلف ليش نغتي الاختلاف يقال رحمت يقال تملا في بدور بيقويا راح اقول ويمكن اقول له ديفتو بنادم السنه كله نمشوش كان يدي راه تقربل تبدا تيني تنمرت ارتيكليسيون ار الفيديو يضني هاتيني غير اللي وراد سكر قبل الوقت ما تفعل القناه غير هادو تفعل سكر ولا اني غاد لا بدا تسكر لان يا لا بدا تنمرت ارتيكليسيون